السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ اخباركم، اموركم؟ طبعا كلكم قرأتوا عنوان هذا المقطع. راح اخلي صاحبي السويدي يجرب الاكل العراقي، يعني الكباب. هذا اهم شيء. هو يعني هو من هناك يقول لي اريد اجرب الكباب العراقي، فراح اخليه يجرب الكباب العراقي ونشوف ردة فعله سوية. ويقول يعني متشوق جدا انه اجرب الكباب العراقي، يعني هناك بالسويد يعني يضرب به المثل، العراقيين جماعته وايد. Yes. Okay، فخليكم بالمقطع. هسه وصلنا احنا المطعم، فحاليا راح اخليه يجرب الكباب العراقي. جبته من الصبح، قلت له رقوقك يصير كباب. خلينا نشوف This baby مال baby. تعال تعال، يقول لك المطعم كبير وهاي. You need كباب؟ Yes. شباب، هذا ميت على الكباب. يلا اليوم تجربه، اليوم تجربه. كباب عراقي. يقول الكباب العراقي. وهاي انا هم نطقطق انجليزي شويه، بس شنو. طيب، هو يعني صار له 3 ايام من اجى من السفر، فقال لي اليوم لازم توديني، بعد انتهت. You need water؟ ايوه، water. ايش تريد؟ No. قلت له اشرب ماي، قال لي لا، ورا الكباب. هذا يعرف سوالف العراقيين، يقول لا، يعني عمل ما يشبع. انا اليوم هو طبعا هسه راح ينصدم من الكميه والهذا. This sauce lemon، يعني صوص عراقي. طبعا شباب، بالسويد ما متعلمين يعني على اكل دسم وهاي، فما ادري شلون، يمكن راح اوديه المستشفى اليوم. بعد هاي مقبلات، هسه بعدين افهمك. Good. Yes, good. ممنون حبيبي. فاجئ طبعا من الكمية يا شباب. شباب، هاي مو الوجبة الرئيسية هاي. This. جاجيك هاي، يعني لبن وخيار. اي، جاجيك. طبعا شباب، هو شنو يفتهم يعني عراقي، ليش؟ لانه هو اصوله عراقيه، يعني عنده يعني اهله دائما يحكون بالبيت عراقي، بس مكسر، فدائما يحكي انجليزي. فشنو هسه يعني من اقول له فلان شغله يفتهمني هو، فهمتوا؟ اي، طبعا هاي جاجيك، عندك هاي معكرونه، هاي خيار، طبعا ذاك شو اسمه باذنجانية، نسميها باذنجان هاي. No. جرب جرب المعكرونه. Yes, good. No. Okay، ما عجبت المعكرونه. جرب الخيار. هاي خيار وصوص. Good. No. شباب، يعني دول يركز على الطعم اكثر من الكميه، فهمتوا؟ هسه انا اهم شيء ما اريد اني اقيمه، بدي اقيم الكباب. يا شباب، هسه نزل الكباب، نزلنا له. شوفوا، اريدك تجربه بدون. Give me خبز please. Yes. اسوي له هاي اللفه، اول شيء اخلي له كباب. طبعا هاي No. عراقي. No. عراقي. Okay، يقول ما تخليه طماطم طبعا. Yes. ليمون شويه، طبعا سماق ايضا فوقها. اخليه يجرب اطيب لقمه بالعراق. صوص. لا. ثواني ثواني. Okay، جرب. هل is good؟ هل is good؟ Good one. Yes? Good? Good? Yes. This كباب عراقي. Yes. Yes? Yes, Good? yes. Good كباب؟ ما يعرف ياكل بيده. جرب بدون خبز. Yes. بدون خبز. Okay. What this? طماطم. What this؟ يعني عندكم نفسها بالسويد ولكم. هو طماطتهم صغيرة شباب بالسويد. Ketchup. No ketchup. بس كباب، بس كباب. جرب جرب بس كباب. Good. Good. هل is good؟ Good. هل Very nice. Good. Okay شباب، امشي، عجبك. يلا يلا. نجرب الشوربه. Good. Good. شوربه عراقيه. This, please. Okay. Yes. Yes. نص بطحينه، لا اصير انجليزي. What? Eat, eat. ادخل ادخل. Meat, eat, eat. يقول انجليزيتك زباله. Huh? This. شاي، ايه. Yes. سوي لهم الحركه قلت لك عليها، شلون علمتك شلون تسوي شاي، ايه. قلت له من تريد تطلب شاي سوي هاي الحركه، يعني تشبع وهاي تريد شاي سوي هيك. هو من يتعلمها بعد. شلون بالله؟ ايه، هيك. هسه يجيك الشاي العراقي الحار، يدور شاي بارد، شاي بارد ولك. يقول شاي big، يعني شاي كبير هنا. يا شو بالك؟ It's good, it's good, it's good. طبعا بعد ما جرب الكباب وشرب الشاي، بعد بقى بس ياكلني وشنو؟ No. شكو؟ No. ايش بيك؟ عليكني ناس، شوف كذا، والله ما ادري. No. هاي السالفة مال النظافة وهاي، يقولون بالسويد يعني ما يخلون واحد يذب شيء بالقاع، وهاي اريد تقولون بالسويدي like واشتراك. Like, subscribe. شباب، نهاية المقطع ترى كذاب، هذا عراقي، بس شنو، ماكو فكرة والله المقطع، فقلنا نسوي مقلب بيكم، اي والله. اي والله. احكي وياهم عراقي هسه بعد، كله عراقي. شلونك يا الاخو؟ عيلة دايت العراقي. حبينا نسوي فيكم مقلب، ماكو فكرة والله. بالسويد. مقاطع. تعرف انت بالسويد كلها مستهترين. اي والله. إي والله. هاي فكرة المقطع، سوينا بيكم مقلب، كان كذاب هذا. مقلب. عراقي، اي والله. اي والله. عراقي. من حقه. اذا عجبكم المقطع خلي like واشتراك و subscribe. subscribe وفعل الجرس. تسوي لهم bye بالسويدي. لا bye. لا bye.